ورقني ترقية خفية ببندي رقية سفية وخي أذايا أقربا وأجنبا ومسلما وكافرا بزينبا وأمني بالخير والسلامة بأم كلثوم إلى الخيامة وليجر ربي بحسن الخاتمة هنا وفي خدم بجاه فاطمة صل على أبي والآل وصحبه ولستجب سؤالي وكن أنيسي واحمني من الضرر ونجني من اخترار وخرر ونجني ربي وأهل الدار هنا وفي خد من الأقدار ونجني والمسلمين من بلاء والتقي جسماني في خبر البلاد يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا هب لي بجاه من هو المختار دنيا وأخرى خير ما أختار وجل إجابا بيننا وبين